أنا النقيب سفيان محمد زين بريمة المتمرد عن قادة الجيش الفاسدين. يا شيخنا كرهتنا الاسم ذاته يا أخي، مالك معانا يا أخي؟ أنت قايل اسمك ده باسمه ولا شنو؟ أنت قايل اسمك ده باسمه في أي محل؟ أنا النقيب سفيان، أنا النقيب سفيان، أنا النقيب سفيان. يا أخي مالك يا أخي؟ أنت نقيب ولا حاجة تانية يا أخي؟ كرهتنا ذاته. المتمرد عن قادة الجيش الفاسدين. يا أخي أسألك دينك وإيمانك، دار تقنعني إنه الجيش هم فاسدين؟ الجيش فاسد؟ ها؟ ولا الناس اللي أنت قاعد معاهم ديل فاسدين؟ ها؟ وريني بس، الناس اللي أنت قاعد معاهم ديل فاسدين ولا الجيش فاسد؟ يا أخي أنت قاعد لك مع بشرية؟ ها؟ يا أخي ما بعرفوا اسم الله ده ذاته، اسم الله ده ذاته ما بيعرفوا. ها؟ قاعدين لين في مستشفيات، قاعدين لين في بيوت الناس، ها؟ وبينتهكوا الأعراض، يغتصبوا ويرفعوا في الميديا مباشر. كويس؟ ده ديل الفاسدين ولا الجيش الفاسدين؟ لاقاك يوم جياشة عمل سكن في بيت زول بالقوة، ولا لاقاك جياشة قلع حاجة زول، ولا لاقاك جياشي كويس جا سكن له في مستشفى وبالقوة، ولا لاقاك جياشي اغتصب ورفع له في الميديا؟ انت يا زول الفاسدين ديل بتعرفهم يا زول انت ولا ما بتعرف؟ انت بتعرف الناس الفاسدين ولا بس قاعد تتكلم ساي؟ انت قايل الفاسدين ديل اسم ساي من غير فعل ولا شنو؟ قال المتمرد عن قادة الجيش الفاسدين. فاسدين شنو انت الفساد؟ انت قاعد ترفع في الميديا عديل. الناس اللي انت قاعد معاهم ديل قاعدين يرفعوا في الميديا، ديل الفاسدين ولا الجيش الفاسد؟ ما حصل والله، ما شاء الله عندنا جيش محترم، ما حصل عمل انتهاكات زي انتهاكاتكم دي ورفعها في الميديا كمان. انت بتنتهكوا اعراض الناس وترفعوها في الميديا وتقول لي قال فاسدين؟ ها؟ محمد زين بريمة يا اخي يبرموك في نار جهنم بركة الله، قول امين يا اخي. كرهتنا الاسم وكرهتنا الميديا ذاته بمحمد زين بريمة ده يا اخي. مالك معانا يا شيخ؟ قال عن قادة الجيش الفاسدين. يا اخي انت بتعرف الفساد يا زول؟ انت بتعرف الفساد؟ انك علاقة مع الفساد؟ ها؟ قال نحن حماة الديمقراطية. والله يا شيخنا اسمك منو، محمد زين ولا محمد طيارة؟ انت والله ما عندكم علاقة مع الديمقراطية. الديمقراطية هو تسكن في بيوت الناس وتطرد الناس وتغتصب وترفع في الميديا، دي ديمقراطية؟ دي ديمقراطية كده؟ والله انا اقول لك حاجة، قسما بالله الناس اللي قاعد معاهم دول كلهم، الجنجويد ولا المرتزقة اللي قاعد معاهم دول كلهم، والله فيهم واحد راجل واحد فيهم كان قال لي الديمقراطية هي كده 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 كده، وراني الديمقراطية، والله كلنا نجيب معاكم. والله واحد فيكم بعرف الديمقراطية ما في. ليه محمد حمدان ده قالوا حقكم ما بتعرفوا الديمقراطية؟ يا اخي الديمقراطية دي ناس عشان يفهموا الديمقراطية دايرين لهم سنين يا اخي. انتوا الدعامه جايين من النيجر يا شيخ، جايين من النيجر، ناس طير ما فاهمين الف باء ذكر ما عارفينه، يكون عارفين الديمقراطية كيف. ها؟ قال محمد زين يا اخي يبرموك في نهر جهنم يا اخي بركة الله، كرهتنا الميديا يا اخي. مالك معانا يا شيخ يا اخي؟ ما تدق دقك ساعة، انت مش تقدر تدق دق دقك، مالك ومال الميديا؟ خليها. داير شنو من الميديا انت ذاته اصلا؟ ها؟ وبعدين اقول لك حاجة، الشعبي ما في زول دايرك والله. ما تقول لي ديمقراطية، ديمقراطية دي مش الشعب، انت بتعرف تحكم الشعب، احنا ما دايرينك. واحد كده في السودان ده راجل كده يطلع في السودان يقول دايرك، ما في. ما في، عشان ما تقعد تعمل لنا موضوع ساكت يا اخي. قوموا كده يلا يا.